je produis. أنتج ولا أنشئ. barre ce qui n'est pas juste et écrit. شطب على اللي ماشي صحيح واكتب الكلمات écrit les mots. مثلا شنو هنا اللي ماشي صحيح؟ لو طايور الخياط الجمع ديالها واش لي ولا دي طايور؟ هنا غنعطيكم واحد الحاجه اللي تعقلوا عليها مزيان، اللي فيها ان نكره الجمع ديالها هو دي، اللي فيها لو او لا الجمع ديالها هو لي. نشرح لكم. ان بحال نقول ان غارسون واحد الدري، الجمع ديالها ما يكونش الدراري، غيكون شي دراري، دي غارسون شي دراري ما عرفوش، يعني كيكونوا نكره. كنقولوا الولد لو غارسون ولا لا في، خصنا نقولوا لي في ولا لي غارسون جمع. فهمتوا؟ اذا هنا كيكون نكره ان كتولي دي، ولا اون كتولي دي، ان و اون نسينا تا اون، تا اون في، ان غارسون اون في كيوليو دي غارسون ولا دي في. هنا لو غارسون لا في كيوليو لي غارسون ولا لي في. عقلوا عليها مزيان. اذا كتكون نكره ان ولا اون كتولي دي، لو لا كتولي لي. دابا تعرفوا مزيان هادو دوزناهم وصافي باش ما من بعد تفهموا مزيان. لو طايور شنو غنديروا على حسب الشرح اللي شرحت لكم؟ لو طايور غنقولوا لي طايور ولا دي طايور، مادام كاينه لو معرفه غنديروا لي. انا شرحتها لكم الفوق. اذا غندوروا على الحاجه ما ندوروش عليها، هو قال لك بار سو كي ني با جوست، غنشطبوا على الحاجه الخاطئه ونخليو الصحيح. اللي ما صحيحاش هي دي. لو طايور لي طايور، كون كان ان طايور غنديرو دي طايور. واضحه؟ هنا اون كليونت، على الهضره اللي قلنا قبيله، ان و اون كيوليو دي، اون كليونت غتولي دي كليونت. اذا غنشطبوا على هذه اللي خاطئه. واضحه؟ هذه سجلوها بالدفتر بلا شيء، ولا عقلوا عليها ولا حفظوها. ندوزو لما ديكتي. ما ديكتي يقول لك écris ce que te dicte ton enseignant. هنا غيدير لك الاملاء الاستاذ ديالك. يقدر يختار لك اي كلمه من هذه الكلمات اللي شفنا، مثلا يقول لك لو طايور، مثلا هو الكلمات اللي غادي يقول لك كاملين ممكن يقول لو طايور، لو تيسو، توب، اون روب، فستان، لي كوستيم، الكوستيمات، لي كليون الزبائن، ولا غوباسي. انا اكتب لك مثلا لو طايور، ما تقدناش البلاصه. نكمل لك ثاني يقول لك لو تيسو، نزيد له اخيرا نقول اون روب. تكتب هذاك الشيء اللي كيقول لك الاستاذ ديالك. هنا قال لك اونتور، دور اي ريكوبي ونقل لي مو ديكتي بار طون انسينيون، اللي فتح عليك دور عليهم، اللي فتح عليك الاستاذ دور عليهم ونقلهم. هادو بحال اللي شفنا دابا هنا. لو طايور ممكن يقول لو طايور، لو تيسي، اون روب، دي كوستيم، لي كليون، ريباسي. اذا مثلا فتح عليك هاد الثلاثه هادو غدور عليهم. طايور هو ما يقولكش كلشي، يعزل لك منهم. ندوزو للسؤال 3. شوف واش كيقول. السؤال 3 شنو كيقول؟ observe les dessins, complète les phrases. لاحظ الصور وأتمم دوك الصويرات اللي عطيك الأستاذ ديالك، وأتمم الجمل. Le tailleur coupe le tissu avec شنو؟ هو هنا الخياط يقطع الثوب بواسطة ماذا؟ شنو هذا؟ بواسطة شنو؟ avec un ciseau. Avec un ciseau. بالمقص. الخياط باش كيقطع الثوب بالمقص، هو هذا اللي في الصورة. il coupe يخيط، هو يخيط، يعني كنقصدو به لو طايور، هو يخيط اللباس لو فيتمون avec، باش كيخيط avec شنو كتسمى هذه؟ avec quoi؟ avec une machine à coudre، ماكينة ديال الخياطة. une machine à coudre، ماكينة ديال الخياطة. واضحة؟ يقول لك ثاني il le repasse avec، يعني كيحدك، يكويه بماذا؟ بالمكواة. كتسمى il le repasse، يكويه le repasse avec ماذا؟ avec بماذا؟ avec un fer à
repasser. واضحة؟ كملنا من هذا عنده زول vivre ensemble métier et sécurité المهن والأمان في هاد المهن هادو. نشوفو هنا يقول لك أول سؤال كيسأل ديما الأستاذ يقول لك observe l'image ولا les images ولا كيعجبو وحدة بوحدة. observe la première image. que vois-tu؟ شنو كتشوف؟ qui est؟ شكون هذا؟ إما تقول c'est un ferronnier. حنا كنسميوه السودور ولكن سي ان فيرونيي. الاسم الصحيح هو ان فيرونيي. علاش؟ لأن كيخدم في الحديد. الحديد كيتسمى لو فير. حنا كنسميوه ان فيرونيي يعني الحداد. فيرونيي. نكتبها لكم انا باش ما تنسالكمش. فيرونيي. deux R deux N. ان فيرونيي. deux R هنا و deux N هنا. هذا هو السودور اللي كنسميوه السودور هنا. ان فيرونيي. شنو كيدير؟ Elle est en train de souder. جالس كيسودي يلحمو كيلصق الحديد مع بعضياتو. شنو كيلصق؟ فاش خدام شنو هي هادي؟ سي اون بورت. باش كيسوديها بهذا اش كيتسمى ان شاليمو. كنقولوها بزاف كنقولو الشاليمو. ان شاليمو على مان شادو في يدو. وشنو الحوايج الخطر اللي كتشوفهم انهم ما صحاحش في هاد الصوره؟ انه ما دايرش. شنو ما دايرش هنايا؟ ما دايرش لو كاسك. يعني كيأدي عينيه بداك الضوء اللي كاين كيأدي عينيه مع الوقت ما غاديش يبقى يشوف. il n'a pas pris son casque. ما لابسش الكاسك ديالو. شنو الحاجه الاخرى ثاني اللي خصو يدير؟ هما لي غون. اليدين ديالو عريانه. ما دايرش الليغات ديالو باش يحميوه باش ما يتحركش وباش ما يتخسروش يديه. اذا شنو نقولوا؟ لو فيرونيي il est en train de souder une porte avec un chalumeau à la main sans casque. بدون كاسك. sans راح قرينا كيتكتب sans casque بلا كاسك وبلا الخوذه. الكاسك هو الخوذه. بلا كاسك وبلا لي غون. لي غون دو بروتيكسيون. هاد لي غون ديال الحمايه. اذا خاصو هاد الجوج يديرها. الصوره الثانيه نشوفوا فيها يقولك مثلا كيسكو تي فوا؟ شنو كتشوف؟ كنشوف ان ايموبل. عندو واحد المبنى. ان ايموبل اون رينوفاسيون يعني في الترميم. كيصلحوا واحد الايموبل اما تشاق اما هذا كيصلحوه رينوفاسيون. وشنو المشكل اللي عندك كتلاحظوا هنا؟ ما كاينش واحد السياج هنايا باش كيحمي دوك الماره دوك لي بيتون اللي كيدوزو. ما كاينش داك السياج. ربما طلع عليه جوره ربما طلع عليه خشبه. اذا خص يكون واحد السياج كيتسمى لو فيلي دو بروتيكسيون. لو فيلي دو بروتيكسيون خا يكون غير شبكه. فيلي خصك ديرو هنا على حساب بان لي بيتون اللي دازو من هنا غادي تطلع عليهم شي حاجه. وكاين مشكل اخر هو ان لي ماسون هادو البنايه ما عندهمش ديك الحاجه اللي كيطلعوا عليها بحال هذا. داكشي اللي كيطلعوا عليه اش كيتسمى؟ اشافوداج. هذا كيتسمى اشافوداج. السقالات اللي كيوقف عليهم لو ماسون ولا لي ماسون البنايه بلا ما تكون عليهم خطور. يعني شنو انتوري؟ هنا قال لك entoure les éléments que ces ouvriers devraient utiliser pour leur protection. اذا في الاولى عندنا لي غون و لو كاسك. الصوره الثانيه ندوروا عليهم بالخضر. عندنا هادو وعندنا هادو فيلي دو بروتيكسيون. بور لو فيروني الحداد خصو يدير هادو. لو ماسون خصو يكون عندهم هادو. ندوزو جو روتيان. الملخص اللي خصني نستافد من هاد الشيء اللي شفنا دابا هو قال لك il y a des métiers difficiles et dangereux. هناك مهن صعبة وخطيرة. dangereux. on doit يجب علينا prendre des mesures de sécurité. ناخذ احتياطات ديالنا أمنية. احتياطات الأمان. pour sauvegarder باش نحافظوا et protéger ونحميو la vie حياة des ouvriers العمال contre ضد الأخطار des dangers ضد الأخطار مختلفة. انتهى. صفحة 118 لنا.